هذا هو الكاطو اللي راح نديرو به حاله هذا العام، هليلات بريستيج بذوق الشوكولا، بزاف بنان ويخرج لكم كميات جد كبيرة، تخرج لكم حتى 70 حبه اللي يحبوا الكميات الكبار. En plus de ça، شوفوا شحال متحوفه وبزاف هايلة. نحتاجو في هذه الوصفة الى 500 غرام تاع مارغرين تكون بدرجة حرارة المطبخ، مع زوج كيسان تاع sucre glace. انا مع الاول كنت حندير في ال pétrin، من بعد تفكرت بلي ما كاش تريسيتي، ايا دورتهم في الجفنه. زدت عليها زوج حبات بيض كاملين مع صفار بيضة، نخلط كلش مليح. من بعد نزيد مغرفه صغيرة تاع la vanille و8 مغارف كبار تاع النشا، ما يعادل كاس تاع النشا. من بعد هنا نبدا نلم بالفارينه، ودرت حوالي ربع ملعقة صغيرة تاع خميره الحلوة، يعني ما تكثروش من خميره الحلوة باش ما تغيرناش الشكل تاع الحبة. من بعد كيما راكم تشوفون نبقى نزيد في الفارينه حتى تنجمع لي. انا هنا جاوني حوالي 6 كؤوس تاع الفارينه، وكل وحده والفارينه تاعها. دهنت les moules تاعي كيما راكم تشوفوا، هادو تاع الهليلات اللي راهم tendance هاد العام، دهنتهم بشوية تاع الزيت ورشيت عليهم الفارينه. وجيت نوري لكم هاد l'astuce اللي بزاف سهلة تعاونكم باش تكملوهم تمتم، يعني ديروا العجينة على الحبة، من بعد تطبعوها بالحبه الثانية، تستعملوا كيس بلاستيكي هكا باش تسهل عليكم العملية وتنحوا كامل هذوك الزوائد اللي يكونوا بقاو لنا من la pâte كي كنا طبعناها. من بعد كيما راكم تشوفوا تقبتهم غير بشوية هكذايا شوية في الوسط بالفرشيطه، ودخلتهم يطيبوا لي حتى حماروا. كيما راكم تشوفوا انا برك راني نقلب فيهم، راهم يتنحاو وحدهم. انا هنا اخترت باش ندير لهم حشو بزاف شباب ويكون gourmand، درت لهم شوية تاع الكاوكاو مع شوية تاع ال gaufrette وشوية حلوة الترك، خلطتهم هكا مع بعضهم غير شوية. من بعد لميتهم ب chocolat à tartiner. لازم الحشو هذا ما يجيش ملموم بزاف كيما البنيون، يجي طالق روحو كيما راكم تشوفوا، يجي هكذا معلك. من بعد نحكم الهليلات تاعي اللي كنت درتهم وطيبتهم كيما راكم شفتوا، حمرتهم شابين، ندير لهم on dirait راني نعمر في les tartelettes، نعمرهم هكا بهاد الحشو تاع البنيون كيما راكم تشوفوا، بطريقة بزاف سهلة ومبسطه، حتى نكملهم كامل بنفس الطريقة. من بعد الجزء الثاني، يعني الجهة الثانية اللي حنغلق بها، رايحة ندير لها هذيك الشوكولا تاع البوينو اللي وريتها لكم، استعملت هذيك مون، ونغلق كل حبه مع حبه، الحبة اللي فيها ال côté تاع البنيون مع الحبة اللي فيها la pâte تاع البوينو. هنا جيت نكلاصيهم، استعملت هنايا glaçage تاع البندق، la couleur تاعو تجي شوية كلير على تاع الشوكولا. كنت درت 250 غرام تاع glaçage تاع البندق، زدت معاه 50 غرام تاع الكاوكاو اللي يكون محمص ومرحي، وثلاث مغارف تاع الزيت، وكلاصيتهم وديكوريتهم بهذيك عمره مقبولة. وبعد ما قسمتها شوفوا كيفاش جات بزاف شابه.